السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الفائزين بالقرعة الأمريكية لسنة 2024. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن هناك تساؤل مهم يطرح من طرف الفائزين والفائزات بالقرعة الأمريكية لسنة 2024، وهذا التساؤل يختلف من فائز إلى فائز آخر ومن فائزة إلى فائزة أخرى. بالطبع هناك من صدرت أرقامهم في النشرات السابقة والنشرة الأخيرة، وهناك من لم تصدر أرقامهم في النشرات سواء السابقة أو النشرة الأخيرة. إذن الاختلاف موجود ما بين هؤلاء الفائزين. وكذلك نؤكد عن فحوى التساؤل المطروح من طرف هؤلاء عن الموعد والمقابلة، هل سوف نصل لها في الوقت المتبقي؟ هل هناك أمل للحصول على الموعد والمقابلة؟ إذن هنا سوف نجيب بالواضح وبصريح العبارة الجميع بدون استثناء. بالنسبة للذين لم تصدر أرقامهم سواء في النشرات السابقة أو النشرة الأخيرة، فنؤكد لكم وبصراحة بأنه وضعكم الحالي للتساؤل المطروح من طرفكم عن هل هناك أمل للحصول على الموعد والمقابلة مستقبلا أو في الوقت المتبقي، نجيبكم بأنه الأمل وقف هنا، لأنه أصلا أرقامكم لم تصدر سواء في النشرات السابقة وفي النشرة اللاحقة أي النشرة الأخيرة، وبالطبع ليس هناك من أمل لحصولكم على الموعد والمقابلة. إذن انتهى الأمر هنا، ويجب عليكم أن لا تظلوا في انتظار التوصل بالموعد والمقابلة، لأنه قانون الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية هو واضح وصارم. وللتأكيد أنتم كفائزون لم تصدر أرقامكم في النشرات السابقة والنشرة الأخيرة، أنتم محسوبون على الذين لم يحالفهم الحظ للحصول على الموعد والمقابلة رغم فوزكم وانتظار إتمام إجراءاتكم إلى الأخير. فالإجراءات بالطبع توقفت عند النشرة الأخيرة والوقت المتبقي الذي هو ليس في صالحكم، وبالطبع أرقامكم لم تصدر أصلا في النشرات، والتوصل بالموعد والمقابلة مقترن مع الأرقام التي تصدر مسبقا قبل التوصل برسالة الموعد والمقابلة، لأنه سبق أننا وضحنا بأن أرقام الفائزين عندما تصدر في النشرة الشهرية فتؤشر بأنه ممكن لهذا الفائز أو الفائزة أنهم يتوصلوا برسالة الموعد والمقابلة سواء عن بعد أو عن قرب. إذن أنتم كفائزون بالقرعة الأمريكية توقفت إجراءاتكم هنا، لأنه الوقت المتبقي سبق أننا وضحناه عبر برامج في القناة، لن يتبقى إلا القليل من الأسابيع وسوف تنتهي إجراءات الديفي 24. وبالطبع أنتم محسوبون على الذين هم فائزون بالديفي 24 وفاتهم الأوان، لأن قانون الهجرة الأمريكي بالطبع يشتغل على المدة المحددة لانتهاء إجراءات استقبال الموعد والمقابلات. أتمنى أن تتفهموا الأمر. وللتأكيد نؤكد بأنه هناك فائزين أرقامهم صدرت في النشرات الشهرية السابقة وفي النشرة الأخيرة ولا زالوا لم يتوصلوا بالموعد، بحكم أنه هناك وقت محدد المقترب من نهايته، فممكن للبعض من هؤلاء أنهم يتحصلوا على الموعد، وممكن للبعض الآخر أنهم لم يحصلوا على الموعد، لأنه عند نهاية استقبال المواعيد والمقابلات بتاريخه تنتهي معه إجراءات الفائز الذي يتطلع للحصول على المقابلة. ونؤكد بأنه
الذين صدرت أرقامهم في النشرات السابقة والنشرة الأخيرة، سيتحصل البعض منهم، أي من هؤلاء الفائزين المعنيين بأرقامهم في النشرة الأخيرة أو النشرات السابقة، بالموعد للمقابلة. ليس الكل، أي ليس الكل الذين صدرت أرقامهم في النشرات الشهرية سوف يتحصلوا على الموعد، وهذا الأمر نعتبره في حد ذاته أملا للحصول على موعد للمقابلة بالنسبة للذين صدرت أرقامهم في النشرات الشهرية. بالطبع الأمل هو مقترن مع الوقت المتبقي أو المدة المحددة لنهاية استقبال الموعد والمقابلات، والذي يأتي مزامنة مع انتهاء السنة المالية، لأنه المدة المحددة لانتهاء المقابلات هي إن شاء الله في شهر 9 المقبل، أي سبتمبر، أي آخر فيزا سوف تمنح بتاريخ 30 من شهر سبتمبر، أي شهر 9 المقبل من سنة 2024. ويجب على كل من ينتظرون دورهم للحصول على موعد للمقابلة مستقبلا، أي في الأيام أو الأسابيع المقبلة، عليكم ألا تنصدموا بالواقع المقترن بين المدة المتبقية للمواعيد والمقابلات. هنا نؤكد على الفائزين الذين صدرت أرقامهم سواء في النشرات السابقة والنشرة الأخيرة، لأنه في حالة أنه وصلنا إلى المدة المحددة لاستقبال المواعيد والمقابلات في شهر 9 المقبل، فهذا الوقت المتبقي هو الذي يتحكم في الأمل المتبقي لكم للحصول على موعد للمقابلة. وبالطبع البعض منكم ممكن لهم الحصول على موعد للمقابلة على حسب الوقت المتبقي، وممكن للبعض الآخر منكم أنهم لن يتحصلوا على موعد للمقابلة. ونؤكد بأنه قانون الهجرة الأمريكي عن طريق القرعة واضح، لا يظلم أحدا، وهناك مدة محددة لبداية استقبال المواعيد والمقابلات، وسبق أننا وضحناها بأن استقبال المواعيد والمقابلات تبتدئ في شهر أكتوبر، أي شهر 10 من السنة السابقة 2023، وهناك مدة محددة لانتهاء المواعيد والمقابلات التي تظل مسترسلة ما بعد شهر أكتوبر إلى أن نصل إلى التوقيت الموضوع من طرف وزارة الخارجية الأمريكية لنهاية إجراءات الدفع 24، أي في شهر 9 المقبل سبتمبر. فلا يمكن تجاوز المدة المحددة لانتهاء إجراءات الدفع 24. وبالطبع نؤكد لا يمكن لأيها فائز أو فائزة فعل شيء عندما نصل لنهاية إجراءات الدفع 24. بالطبع المدة المحددة قد انتهت، ولازم على الفائز أو الفائزة الذين لم يتمموا إجراءاتهم إلى الأخير، ويجب على الفائزين الذين صدرت أرقامهم في النشرات الشهرية سواء السابقة أو النشرة اللاحقة أي الأخيرة أن يتقبلوا الأمر كيفما هو في حالة أنكم لم تتمموا الإجراءات إلى الأخير. نعم، هناك أمل لا زال موجود للمقابلة أو الموعد والمقابلة في الأسابيع يعني المقبلة. وبالطبع عندما نصل إلى نهاية إجراءات الدفع 24 فالأمل سوف يقف عند نهاية إجراءات الدفع 24. الأمل هنا نؤكد عليه لا زال معنا لاستقبال الفائزين المعنيين بالأمر، وعند الوصول إلى النهاية لاستقبال المواعيد والمقابلات فيجب عليكم ألا تنصدموا بالواقع المرير، ولازم أن تقولوا خيرها في غيرها، وكل شيء في كتاب وكل شيء بقدر. أتمنى أن تتفهموا الأمر، والقرعة العشوائية الأمريكية أقولها دوما تظل ضربة حظ، والحياة تستمر والقطار يسير. رغم أنه مثلا لم تتمموا الإجراءات إلى الأخير فالمستقبل لا زال أمامكم لكي تشتغلوا على مستقبلكم بدون أنه تؤنبوا أنفسكم أو أنه تقولوا لماذا ظلمنا في حقنا، لماذا أننا فزنا بالقرعة الأمريكية ولم نتمم الإجراءات إلى الأخير. هذا هو القانون. الموضوع
فيما يتعلق في الهجرة عن طريق القرعة الأمريكية. بالطبع ليس الكل من هم فائزون بالقرعة سوف يتحصلوا على الفيزا، بل البعض فقط ممكن لهم أن يتمموا الإجراءات إلى الأخير للحصول على الفيزا. وبالطبع سبق أننا وضحنا بأن عدد الفيز المحدد لمنحها للفائزين بالقرعة، وكذلك عدد الفائزين الذين نعتبرهم مهاجرون مستقبلا إلى الولايات المتحدة عن طريق القرعة، كذلك عددهم هو محدد، بالطبع هو مقترن مع العدد المحدد من الفيز الممنوحة سنويا فيما يتعلق في الهجرة عن طريق القرعة العشوائية الأمريكية. إذا وضحنا لكم نقاط مهمة تدخل في صلب المواعيد والمقابلات المتبقية. بالطبع الأمل لا زال موجود في الأيام أو الأسابيع المتبقية، وهنا نؤكد على الذين فقط أرقامهم صدرت سواء في النشرات السابقة والنشرة اللاحقة أي النشرة الأخيرة، ونتمنى لكم جميعا التوفيق. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة، فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق كأسئلة عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف في القناة برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة، أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما بلايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة بالقناة. مرحبا بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.